السلام عليكم، معكم مدرسة تعليم السياقة OCPP. في إطار الدروس اللي كنقدموها اللي كتسهل علينا السياقة، الدرس ديال اليوم إن شاء الله هو الفرق ما بين boîte à vitesses automatique و boîte à vitesses manuelle. بالنسبة للسيارات اللي هي manuelle، أغلبية السيارات فيها خمسة الفيتاسات ولا ستة الفيتاسات. donc باش كنخدم هاد الفيتاسات خصني ضروري نتكي على l'embrayage. l'embrayage كنخدموها برجلينا ديال اليسار. بال première كنتبع ال schéma ديالها، واحد قدام واحد جوج لور. troisième كنرجع للوسط، يعني انا جوج كنرجع غير للوسط، كندفع ثلاثة نجبد أربعة فامور في الوسط، خمسة من هنايا فامور في الوسط، ستة من هاد الجهة إلا كانت فيها sept. بالنسبة للسيارات اللي ولات تخرج جديدة marche arrière يا من القدام يا من اللور، كاينة اللي فيها marche arrière كترجع بلا ما تهز، كاينة اللي فيها كتهز باش كتمشي وترجع marche arrière، وكاين اللي كتهز كتدفع وتزيد للقدام. هذا كل ما يتعلق بالنسبة لل vitesses اللي هو manuel. غنمشيو نشوفو ان شاء الله في l'automatique. كما شفنا السيارات ال manuel، هذه بالنسبة ل l'automatique. L'automatique قلنا كاين فيها مستويات اللي كاينين، كاين D N R P. غنقراو هاد الحروف اللي كاينين. كاين D هو drive، N neutre يعني بحال كتخوي الكاخا، R retour، و P point mort. Donc بالنسبة هنايا كيخصك باش تكون مسالي كتكون داير P، يعني P هي الطوموبيله انت حيدات ليك frein à main بحال طالع. دزنا بغينا نخدموها كنديرو البوطونه هنايا كنجرو كندوزوها ال R هي عطاتني marche arrière، درتها neutre هي عطاتني واقفة، درت لها D هي غادي تزيد، يعني هي السيارة. هادو هما المستويات اللي كاينين. كاين ال mode التالي هو sport S، كاين السيارات اللي فيها وكاين السيارات اللي ما فيهاش. بالنسبة للانواع ديال اللوفيات اللي كاينين في l'automatique، كاينين ثلاثة الانواع ولا اربعة. كاين اللي فيها levier بحال هكا، كاين اللي فيها بوطونه بحال ديال البوطه، كاين اللي فيها داك كتجبدها وكتردها بحال الطفايه ديال الضو. يعني هادو هما بالنسبة اللي كاينين. وانت ديما في l'automatique غير ملاحظة اللي فيها فيها كلشي كيبقى يخدم رجليه ديال اليسار. من نركب في سيارة اوتوماتيك ننسى رجليه ديال اليسار، لان عندي غير frein وعندي اكسيراتور كنخدمهم بالتوالي عادي جدا. وشكرا للمشاهدة، ونتلاقاو في حلقة من الحلقات ديال الفيديوهات اللي كتخدمها من مدرسه تعليم السياقه.